الله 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 الله. شنو يعني من كبرت يلا تفاجئت؟ عندك موقف بايام الدراسة؟ ها ابود، انت شايف هي اجمل لحظات يعيشها البشر هي ايام الدراسة. طبعا. انه اي، فشايف هي هاي ايام الابتدائية والمتوسطة ايام كلش حلوة. كل صف انت عندك 50 طالب صديقك. ايه، تصادقهم. وتبوق لفاتهم. وهكذا، بس يبقى شخص هذا مواكبك. حلو. ابود، كان اكو شخص وياي صديقي، يعني مشت الايام، اخذتنا الظروف. قبل سنة تفاجأت لقيت صورته شهيد. يا عيني. إيه، فهذا الموقف يعني جدا اذاني. انت ما شايفه من فترة طويلة. ما شايفه. بس هو رفيق الطفولة. إيه، رفيق الطفوله، الذكريات كلها مرتبطة به. ومن شفته ما شفته بالصدفة بمكان، شفت صورته؟ لا، شوف صورته شيء يعني من زمن، فترة طويلة انا ما ملتقي به. مؤثر. جدا مؤثر، يعني اثر علي هواي، يعني بالقوة يلا طلعت اقدر اطلع من هاي الحالة. فقلت له: ابو دوان، برجعت الك وتذكرت مرحلة من عمرك وحلمي. الله. من كنا بالمدرسة وانكسر بيد القلم، انطيتني مصرفك لا يحترق دمي. الله. وقلت لك ايش نكبر سوا، قلت لي شهيد بحرب بس لا تقل امي. الله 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 الله. عفنا الجقارة سوا، خايف علي كنت لا انحسب مدمن. الله، عفنا الجقاره عفنا سوا. الجقارة سوا. خايف علي كنت لا انحسب مدمن، وشلون صدفة وقدر أهلك بوقت النعي قالوا لي حزن الوطن هم علمه يدخن. الله الله. وشلون صدفة وقدر أهلك بوقت النعي قالوا لي حزن الوطن هم علمه يدخن. خجلان ما مرتبك، هذا الفرق بالزلم ما فكرت تبرد. الله الله. وهذا اللي يميز السهم عن خشبة المرود. الله الله. ما جار منهم كحل، قالن بنات الفرع ما ندري عندنا ولد بس لما نستشهد. الله الله. الله يسلمك. الله عليك. الله يسلمك. دخول مؤثر، استلام الله يسلمك. مؤثر، والشهداء يستحقون بصراحة. طبعا طبعا.